أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على خير الورى وأفضل من وطئ الثرى سيد الناس أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأسأل الله جل وعلا باسمه الأعظم الذي إذا سئل به أجاب وإذا دعي به أعطى، كما جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا مرة أخرى سرمدية أبدية في جنات ونهر في مقعد صدق عند ملك مقتدر. الحقيقة أنني سعيد ومسرور، وقد قلدتموني وسام شرف حينما أكرمتموني وشرفتموني أن أقف وأن أتحدث بين أيديكم في هذه المدرسة العريقة، مدرسة دار العلوم في ديوبند. وحالي معكم كجالب التمر إلى أهل هجر، والتمر لا يجلب إلى أهل هجر، فأنتم من أهل العلم، والأحق بالنسبة لي أن آتي إليكم مستفيدا متعلما، وهو كذلك، فأنا جئت متعلما وما جئت معلما. وإن كان الإنسان قد يحتال في التعلم فيأتي في صورة المعلم، والحيلة جائزة في مذهب الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان رحمه الله تعالى، ولا يترتب عليها إن شاء الله محظور. وأقول لكم أيها الإخوة، إن يختلف ماء الوصال فماؤنا عذب تحدر من غمام واحد، أو يختلف نسب يؤلف بيننا دين أقمناه مقام الوالدين. إنما المؤمنون إخوة. نحن هناك في مدينة المصطفى صلى الله عليه وسلم نشتاق إليكم ونحبكم في الله عز وجل. جمعنا معكم هذا الدين العظيم، ونسأل الله عز وجل أن يظلنا في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. هذه المحاضرة لا أحب أن أطيل كثيرا في المقدمات. هذه المحاضرة كما قرأتم وسمعتم هي بعنوان المعاملات المالية المعاصرة. والمعاملات باب من أبواب الفقه، والفقه علم من أجل علوم الشريعة. وهذه مقدمة أولى أحب أن أبدأ بها. ومن المهم جدا لكل دارس ولكل مدرس ومعلم، قبل أن يغرس في قلوب من يأخذ عنه، قبل أن تغرس في قلوبهم المعلومة، اغرس في قلوبهم حب العلم وتعظيم العلم وإجلال أئمة هذا العلم. ولهذا مما ينقصنا في هذا الزمان في كثير من الأحيان ليس هو جهلنا ببعض المعلومات الفقهية بقدر ما هو نقص التعظيم لهذا العلم. وهذه وصية لكل مدرس في كل علم من العلوم. إذا كنت تدرس النحو، فقبل أن تعلمهم الفاعل والمفعول اغرس في قلوبهم نبتة الحب لهذا العلم، علم العربية وعلم النحو. وأنا أقول كذلك في هذا العلم هو علم الفقه، وعلم الفقه من أجل علوم الشريعة. فبعد تصحيح الاعتقاد وغرس الإيمان الصحيح في القلب، لا بد أن تكون الجوارح على ما أراد الله سبحانه وتعالى، ولا يكون ذلك إلا بالفقه. وأنتم تعلمون وتعلمون أن الفقه هو معرفة الأحكام الشرعية المتعلقة بأفعال العباد أو بأفعال المكلفين. إذن الفقه هو الجانب العملي لشريعة الإسلام. وكما قال الأمين السابق لمجمع الفقه الإسلامي الشيخ الحبيب الخوجة رحمه الله تعالى، قال: ليس بين المجتمع وبين أن يكون علمانيا إلا أن يرفع منهم الفقه، لأنه إذا رفع الفقه صار اعتقاد وإيمان
لكن البيع والشراء والعبادة والاقتصاد والعلاقات بين الناس كلها لا على وفق شريعة الله. وهذا للأسف الشديد تسلل في عصرنا هذا إلى المجتمعات الإسلامية وصار موجودا بشكل ظاهر، نسأل الله السلامة والعافية. لذلك لا بد أن تعود الأمة إلى الفقه الذي هو الوجه العملي لهذه الشريعة الغراء. فنحرص أن نغرس في قلوب الطلاب تعظيم الفقه، أن يعرف الطالب أن هذا الفقه مقتبس من كتاب الله عز وجل ومن سنة رسوله صلى الله عليه وسلم ومن أقوال الصحابة الكرام، وهو علم يؤخذ جيلا عن جيل، تلقاه الناس وتوارثه المسلمون طبقة عن طبقة. فكما أن الله عز وجل، وهذا ذكره الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى في كتاب نفيس له أوصي به، وأنا أوصي لهذا الإمام بكتابين: الكتاب الأول الرد على من اتبع غير المذاهب الأربعة، اقرأوا هذا الكتاب فهو عظيم على صغر حجمه إلا أنه نفيس. والكتاب الثاني بيان فضل علم السلف على علم الخلف، فهما كتابان غاية في النفاسة. وقد ذكر في كتابه الرد على من اتبع غير المذاهب الأربعة هذه مسألة، قال: إن الله عز وجل قد حفظ القرآن وتولى حفظه بنفسه، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، وجعل من أسباب حفظه أن هيأ له سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه حينما جمع المسلمين على مصحف واحد. فكان هذا من أسباب حفظ الله عز وجل لكتابه. وحفظ الله عز وجل سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم بجهود المحدثين، نقلوا الأسانيد ونظروا في الرجال ونظروا في المتون ومحصوا السنة المروية عن النبي صلى الله عليه وسلم غير الدليل، فحفظ الله بهم السنة. وحفظ الله عز وجل، وهذا هو الشاهد، وحفظ الله عز وجل الحلال والحرام الذي هو علم الفقه بأئمة الفقه الأئمة الأربعة عليهم رحمة الله عز وجل، ونسأل الله عز وجل أن يجمعنا بهم في جنات النعيم. فحفظ الله عز وجل الحلال والحرام بهم، وهم أئمة الإسلام. الفقهاء كثير، ولكن الأمر استقر والمسلمون استقر أمرهم في الفقه على هذه المذاهب الأربعة، وهي ليست أقوال لأصحابها ولا آراء لأصحابها، وإنما هي امتداد لمدارس الصحابة التي تلقوها عن المصطفى صلى الله عليه وسلم. فأنت إذا نظرت في مذهب الإمام أبي حنيفة الإمام الأعظم عليه رحمة الله وجدت أنه امتداد لمدرسة ابن مسعود رضي الله تعالى عنه في الكوفة. الفقه زرع ابن مسعود وعلقمة حصاده، ثم إبراهيم دياس، حماد طاحنه، نعمان عاجنه، محمد خابز والآكل الناس. فهذه سلسلة ذهبية في الفقه. الإمام أبو حنيفة عليه رحمة الله عن شيخه حماد، عن إبراهيم، عن علقمة، عن ابن مسعود، عن سيد الورى وأفضل من وطئ الثرى صلى الله عليه وسلم. فكما أن للحديث أسانيد، فإن الفقه أخذ بالأسانيد وتوارثه الناس، نقلوه نقلا مدرسيا طبقة عن طبقة. ونجد في مذهب الإمام مالك رحمه الله تعالى أنه امتداد لمدرسة ابن عمر التي كانت في المدينة رضي الله تعالى عنهما. ونجد في مذهب الإمامين الشافعي وأحمد رحمة الله عليهم أجمعين امتداد لمدرسة الصحابة في الحجاز في مكة وفي المدينة، وربما أشمل من ذلك خاصة في مذهب الإمام أحمد، فإنه كان له عناية كبيرة بآثار الصحابة في سائر الأمصار. المقصود أيها الإخوة الكرام أن هذا الفقه حفظه الله عز وجل بأئمته، بالفقهاء المجتهدين، جيلا بعد جيل، فكتبوا ونقحوا
وهذبوا حتى وصل إلينا كتب الفقه على وجه من العظمة والجلالة والمكانة والروعة والتحقيق والتنقيح. ولهذا من القصص التي تذكر هنا، مرة قال لي شخص: الشيخ فلان ألف كتابا له في الفقه ومكث في تأليفه 20 سنة وهو يراجع وينقح ويحرر. قال: فهذا الكتاب هو غاية في التحقيق والتحرير لأنه مكث فيه 20 سنة. قلت له: هل تعلم كتاب من كتب المذاهب الأربعة التي مثلا في القرن، ذكرت له مثلا عند الحنابلة كتاب الروض المربع، البهوتي توفي 1051 تقريبا. قلت له: هل تعرف مثل كتاب الروض المربع للبهوتي رحمه الله من علماء الحنابلة كم سنة استغرق تأليفه؟ قال: كم سنة؟ كم تتوقعون؟ يعني خليني أسألكم عن مذهب الإمام الأعظم. لو نظرنا على سبيل المثال في كتاب من كتب المتأخرين، نقول مثلا حاشية ابن عابدين، حاشية الشامي كما تسمونها. طيب، كم سنة استغرق تأليفها؟ من يجيب؟ 10 سنوات ولا أكثر؟ 20 30؟ استغرقت تأليف هذا الكتاب ما يقارب 1000 سنة. ما لكم تنظرون إليه؟ 1000 سنة إلا 50 عاما. نعم، استغرق تأليفه 1000 سنة. لماذا 1000 سنة؟ أكثر من ذلك. لماذا؟ لأن هذا ما ليست آراء الإمام الشامي بن عابدين رحمه الله، إنما هو فقه يدون وينقح من زمن الإمام الأعظم أبي حنيفة إلى زمن ابن عابدين. كل عالم يضيف إضافات وتحريرات وتنقيحات. واضح ولا لا؟ فهذه المدارس الفقهية هي في الحقيقة كتب علمائها تمثل إرثا فقهيا عظيما وتراكما علميا كبيرا جيلا بعد جيل. فليتنبه لهذه النقطة. وهذا من الأشياء التي إذا غرست في قلوب الطلاب صار عندهم إجلال وتعظيم لهذا الفقه ولهذا العلم. ننتقل الآن إلى الشق الثاني، وهو ما يتعلق بالمعاملات. الفقه هو كما قلت لكم العلم الذي يدرس ما يتعلق بأفعال المكلفين، ومن أفعال المكلفين التي يحتاجون إليها في كل يوم وليلة، ليل نهار. أنتم في كل يوم تحتاجون إلى هذا. إما بقى الإنسان في يومه لا يخلو من بيع أو شراء أو إجارة أو هبة أو قبول هبة أو قبول صدقة أو انتفاع بوقف، صح ولا لا؟ أو إنفاق على الغير. كل هذه من المعاملات. فالإنسان يحتاج إلى المعاملات، وهي من أبواب الفقه المهمة، أبواب الفقه المهمة التي ينبغي أن يحرص المسلم على تعلمها. وقد حكى بعض العلماء، وهو الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، حكى الإجماع على أنه لا يجوز لمكلف أن يقدم على فعل حتى يعلم حكم الله فيه. إن كان مجتهدا فبالاجتهاد، تمام، وإن كان مقلدا فبالتقليد. فالآن لا ترجيح بالدليل، فليس إلا القول بالتفصيل. طيب، فالمقصود أيها الإخوة الكرام أن هذه المعاملات يحتاج إليها الناس في حياتهم. المعاملات متجددة ولا تنتهي. ونحن لو تكلمنا اليوم عن المعاملات ربما نخرج من القاعة فنقرأ إعلانا أنه صدر نوع جديد ما تكلمنا عليه في المحاضرة، أليس كذلك؟ وترون العقود التي تكون في البنوك وفي المؤسسات المالية متسارعة ومتجددة. ولهذا كان الأنسب في تناول مثل هذا الموضوع تناوله بإرجاعه إلى القواعد، فنذكر القاعدة ونذكر بعض تطبيقاتها. القاعدة الأولى في المعاملات المالية أن الأصل في المعاملات الإباحة والصحة. هذه قاعدة. والإباحة شيء والصحة شيء ثاني.
الصحة الإباحة من جهة الحكم التكليفي. فالأصل في المعاملات الإباحة، والأصل فيها الصحة. أما الإباحة فدليلها قول الله سبحانه وتعالى: وأحل الله البيع. وأما الصحة فدليلها قول الله سبحانه وتعالى: أوفوا بالعقود. فهنا عموم وهنا عموم يدل على أن الأصل في المعاملات الإباحة، وأن الأصل في المعاملات الصحة. فلو قيل لك ما الدليل على إباحة عقد الاستصناع، فماذا نقول؟ ليش نقول؟ الأصل، أليس كذلك؟ إنما يطالب بالدليل من يدعي خلاف الأصل. جيد؟ فمن يدعي فساده أو بطلانه أو تحريمه فإنه مطالب بالدليل، وأما من قال بالأصل فإنه متمسك بالاستصحاب. إذن هذه قاعدة، ما سواها من القواعد هي استثناء، وهذا الاستثناء بعض أهل العلم يرجعه إلى قواعد 3 وبعضهم يرجعه إلى قواعد 5، لكن من أسهل ذلك إرجاعه إلى 3 قواعد، وهي قواعد التحريم أو 4. قواعد تحريم المعاملات. نحن نذكر كل قاعدة ثم نذكر بعضا مما يتفرع عليها. القاعدة الأولى قاعدة الربا، فإن الله عز وجل قال: وأحل الله البيع وحرم الربا، فالربا محرم. القاعدة الثانية قاعدة الغرر، وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الغرر أو نهى عن بيع الغرر. القاعدة الثالثة هي قاعدة أكل أموال الناس بالباطل. القاعدة الرابعة هي تحريم ما يرجع إلى التحريم العيني كالميتة والخنزير والخمر وما إلى ذلك. نبدأ أولا بقاعدة الربا. الربا أيها المشايخ الكرام يرجع إلى نوعين، وبعض الفقهاء ربما بوبوا باب الربا وأرادوا به أحد النوعين. النوعان هما ربا البيوع وربا الديون. ربا البيوع هو ما يتعلق بالحديث، حديث عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه: البر بالبر والتمر بالتمر والشعير بالشعير والبر والتمر والزبيب والشعير والملح. هذه أصناف 4، ثم بقي الصنفان وهما الذهب وإيش؟ والفضة. طبعا فيه خلاف مشهور في مسألة علة جريان الربا، هل هي الكيل مع الطعم أو أن الطعم ليس بشرط، لكن هذا خلاف فقهي يعني مشهور ومعروف لا يخفى على شريف علمكم. لكن الذي أريد أن أشير إليه هنا أن هذا الحديث وارد في ربا البيوع، تمام؟ وعندنا نوع آخر وهو ربا الديون، وهو أغلظ وأشد، ولهذا حكي الإجماع في ربا الديون أنه يجري في كل شيء. نعم، أن ربا الديون يجري في كل شيء، ولهذا لا يختص بمكيل أو موزون أو مطعوم، لا، في كل شيء. واضح؟ طيب، ما ثمرة هذا؟ ثمرة هذا أن أي عقد اشترطت فيه الزيادة عند التأخر في الوفاء، مثلا دخلت في عقد تقسيط، بيوع التقسيط، فقيل نبيع لك السيارة مثلا، ما هي الأشياء التي يكثر مثلا شرائها بالتقسيط؟ السيارات، البيوت كذلك. طيب، فبيعت لك السيارة بالتقسيط، واشترط عليك أنك إذا تأخرت في السداد عن أجل معين فإنه يترتب عليك زيادة في الدين، الزيادة في الدين مقابل زيادة في الأجل، فإن هذا من الربا، وهذا من ربا الديون الذي لا ينظر فيه إلى جنس المال الذي حصل فيه الدين أيما كان جنسه باتفاق. هذا من صور ذلك أيضا ما يقع في القروض. وإذا قلنا القروض
فينبغي أن نكون على استحضار لصور القرض المعاصرة. من الصور المعاصرة في القروض الحسابات البنكية، وهذا الذي عليه أكثر العلماء وأكثر المجامع الفقهية، أن الحساب البنكي العلاقة فيه بين العميل صاحب الحساب وبين البنك هي علاقة إيش؟ علاقة قرض. صاحب الحساب مقرض والبنك مقترض. تمام؟ كيف البنك الغني الثري الذي عنده ملايين يكون مقترضا والموظف المسكين يكون مقترضا؟ هل هذا ممكن؟ الجواب نعم ممكن. ولهذا في صحيح الإمام البخاري رحمه الله تعالى عن سيدنا الزبير رضي الله تعالى عنه أنه كان الناس يأتونه ليضعوا عنده أموالهم. تمام؟ بيأتي الرجل يقول هذا أنا سأسافر، خذ هذا المال أودعه عندك. فكان سيدنا الزبير رضي الله تعالى عنه يقول اجعله قرضا لا قراضا. ما هو القراض؟ اجعله سلفا لا وديعة أو قرضا لا وديعة. تمام؟ ما هي الوديعة وما الفرق بين الوديعة والقرض؟ لو أخذه سيدنا الزبير رضي الله عنه أخذه على أنه وديعة فتلف عنده من غير تعد ولا تفريط فإنه لا يضمن، بخلاف القرض فإنه مضمون بمجرد دخوله في ذمة المقترض. واضح؟ فيكون فيه فائدة للطرفين. الزبير رضي الله تعالى عنه لما أخذها على سبيل القرض صار من حقه أن ينتفع بها وأن يشتري بها وأن يستثمر. وبالنسبة للطرف الآخر لما دفعها على سبيل القرض استفاد أنها مضمونة له بكل حال. واضح؟ ولهذا ليس من شرط المقترض ليس من شرط أن يكون فقيرا، والمقرض ليس من شرط أن يكون غنيا. ولهذا الذي عليه المجامع الفقهية أن العلاقة بين صاحب الحساب وبين البنك هي علاقة قرض. طيب ما الذي يترتب على ذلك؟ يترتب على ذلك أن البنك إذا جعل لك زيادة على القرض، يقول أنا أشترط على نفسي أن لك في كل سنة نسبة 2% أو في كل سنة نسبة كذا، فإن هذا شرط ربوي لا يجوز. واضح؟ من صور القرض في عصرنا الحاضر أيضا بطاقات الائتمان اللي هي الفيزا أو ماستر كارد. تمام؟ فإن هذه، لكن هنا الذي يحمل البطاقة ويسحب بها من غير رصيد، صح ولا لا؟ أليس كذلك؟ ثم بعد ذلك في نهاية الشهر أو بعد شهر أو بعد مدة يكون إيش؟ يسدد للبنك، صح ولا لا؟ طيب ما العلاقة بين العميل والبنك؟ أيضا علاقة قرض، ولكن علاقة القرض هنا بالعكس، البنك مقرض، صح ولا لا؟ والعميل حامل البطاقة مقترض. تمام؟ فإذا كان البنك يقول إذا تأخرت في سداد المستحقات التي عليك فسوف أزيد عليك، فإن هذا من الربا، لأنها زيادة في مقابل التأخر في الأجر. ولهذا ربا الديون لا يجوز في أي شيء، وهو ربا الجاهلية الذي نزل القرآن بتحريمه، لأنه كان العرب يتداينون، فإذا حل الأجل يقول تقضي أم تربي، يعني تدفع ولا تزيد. نعم، فنزل القرآن بتحريمه، لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة وغير ذلك من الآيات، اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا التي تدل على تحريم ربا الديون. هذه صورتان من صور الربا في المعاملات المعاصرة. من صور الربا في المعاملات المعاصرة ما يتعلق بمسألة، وهي مسألة حكي الإجماع على عدم جوازها، وهي اشتراط ضمان العامل في المضاربة أن يضمن رأس المال. المضاربة تعرفونها، تسمى المضاربة وتسمى القراض. تمام؟ مثلا أنا أعطي شخص مالا، أعطيه مثلا 1,000,000 روبية
ليتاجر بها، على أن يكون الربح بيننا، فيكون له مثلا نصف الربح ولي نصف الربح. أقول له أشترط أنه لو خسرت التجارة فأنت الذي تتحمل الخسارة وليس أنا صاحب المال. هل هذا يجوز؟ هذا لا يجوز بالإجماع باتفاق المذاهب أنه غير جائز. لماذا لا يجوز هذا؟ لأنه في حقيقته يفضي إلى الربا. كيف؟ صار حقيقة هذا الشخص أخذ مليون روبية وهو ضامن لها، صار كالمقترض، صح ولا لا؟ كالمقترض الذي أعطيته مليون، تمام؟ وقلت له تردها كاملة ولو نقصت، لا، أنت مسؤول عنها بالكامل، صار كالمقترض. طيب أنت الآن جعلته مقترضا واشترطت عليه أن تشاركه في الربح. وعندنا قاعدة فقهية عظيمة: كل قرض جر نفعا فهو ربا. إذا اشترطت على المقترض نفعا تقول أقرضك بشرط أن أنتفع أنا، تمام؟ فإن هذا من الربا المحرم. واضح؟ وهذا يدخل أيضا في بعض البنوك، يكون عندهم حسابات استثمارية فيشترطون الضمان لرأس المال، هذا يدخل فيما ذكرناه قبل قليل. كذلك من صور الربا في هذا الباب، لأنه عندنا قاعدة: كل قرض جر نفعا فهو ربا، صح ولا لا؟ طيب، قالوا من صور الربا في هذا إذا كانت البطاقات الائتمانية عليها رسوم أكثر من تكلفتها الفعلية، تمام؟ يعني عندنا البطاقة الائتمانية قلت تحتاج تدفع عليها اشتراك سنوي مثلا 100,000 روبية، أكثر من تكلفتها. ليش؟ لأجل أن يستفيد. طيب، هو مقرض الآن البنك مقرض، ولا يجوز له أن يشترط نفعا زائدا في رد القرض. فهو إذا أخذ نفعا زائدا عن طريق الرسوم أو عن طريق الزيادة عند التأخر في السداد، فكل هذا داخل في المنع الذي ذكرناه. هناك صور للربا، منها مسألة أخذ الأجرة على الضمان. والضمان له صور، منها ما يكون في البنوك يسمونه خطاب الضمان. ما أدري ماذا يسمى عندكم، لكن يأتي الشخص إلى البنك، وهذا يحصل أحيانا إذا كان الإنسان يريد أن يدخل في عقد كبير، مثلا عقد ملايين، فأراد أن يدخل في العقد، فالجهة التي يتعاقد معها تقول أنا أطلب منك خطاب ضمان من مصدق من البنك، بحيث إذا حصل منك إخلال ترتبت عليه أضرار فإننا نستفيد من خطاب الضمان ونذهب للبنك ونأخذ المبلغ المسجل في خطاب الضمان. هو كالضمان الفقهي، يمر عليكم الضمان ويسمى الكفالة عند الفقهاء، الضمان أو الكفالة المالية وليس الكفالة الحضورية. فهذا الضمان إذا أخذ في مقابله مال فإنه يدخل في شبهة الربا، والسبب في ذلك وقد حكي الاتفاق، حكاه ابن المنذر، حكى الإجماع، قال أجمعوا على أنه لا يجوز أن يأخذ على الضمان أجرا. ما علاقة هذا بالربا؟ علاقته بالربا أن الضامن إذا سدد عن المضمون عنه صار كالمقرض له، لما يسدد عنه فإنه يرجع عليه ويأخذ المال، صح ولا لا؟ فصار كالمقرض له. طيب، سدد عنه مليون روبية ثم رجع وأخذ منه مليون روبية، وكان من قبل قد أخذ أجرا على ضمانه 10,000 روبية، صار أقرضه مليون واستوفى 1,10,000، فدخل في مسألة القرض الذي جر نفعا. فهذه قاعدة من قواعد المعاملات، وهي قاعدة تحريم الربا، وتدخل في صور كثيرة. أما بالنسبة لربا البيوع نرجع إليه، هل له تطبيقات معاصرة؟ هي قليلة وإن كانت موجودة، تطبيقاته موجودة وإن كانت قليلة، لكن في مسألة العملات الفتوى هنا على أنها يجري فيها الربا ولا لا؟ يجري فيها الربا. يعني إذا بادلت مثلا روبية بروبية لا يجوز الزيادة، يجوز، نعم، هذا الذي عليه الفتوى في أكثر المجامع الفقهية إلحاقا لها بالنقد، تمام؟
فعلى هذا إذا بادل مثلا 100 ربية ب90 ربية فإن هذا يدخل في ربا البيوع لأنه صرف. كذلك إذا بادله بربية أو بعملة أخرى مع التأخر فهذا يدخل في ربا النسيئة. هذا بالنسبة للقاعدة الأولى وهي قاعدة الربا. القاعدة الثانية وهي قاعدة الغرر. الغرر فيه كلام كثير للفقهاء عليهم رحمة الله، فمنهم من قال الغرر هو المجهول، ومنهم من قال الغرر هو المعدوم، ومنهم من عبر بتعبير شامل فقال بيع الغرر هو مجهول العاقبة، أن تدخل في بيع مجهول العاقبة. تمام؟ فقد يكون معدوما، وقد يكون الغرر قد يكون في صيغة العقد، وقد يكون الغرر في المعقود عليه. فمن صور الغرر في صيغة العقد مثلا أن يقول بعتك هذا إما ب20 ربية حالة أو ب30 ربية مؤجلة، ويتم توقيع العقد على هذا الأساس، فهذا لا يجوز باتفاق المذاهب الأربعة، لأنه من بيعتين في بيعة المنهي عنه، بعتك بكذا أو بكذا، لا بد أن يدخل العقد على أحد الثمنين باتا. واضح؟ طيب، فهذه صورة من صور الغرر. كذلك من صور الغرر الغرر في المعقود عليه كبيع شيء مجهول لا يعرف. تمام؟ فهذا لا يجوز. والغرر أيها الإخوة الكرام منه غرر جائز، وهو أحد 3 أنواع على خلاف في بعضها. النوع الأول الغرر الذي يكون يسيرا. هناك غرر فاحش وهناك غرر يسير. فمثلا لو قيل لك بعتك هذا الجهاز الجوال أو الموبايل، تمام، ووصف لك بجميع أوصافه، لكن لم يذكر لك لون البطارية الداخلية، لم يذكر لونها، هذا جهالة، لكنها جهالة يسيرة لا تؤثر في الثمن في عرف التجار، فمثل هذا متفق. الثاني الجهالة التي تكون تابعة لا مقصودة أصالة، كبيع الشاة الحامل. بيع الحمل في بطن الشاة لا يصح، وأما بيع الشاة حاملا يصح ولا لا؟ يصح، لأن الجهالة صارت في غير المعقود عليها صارت. من تطبيقات هذا الغرر اليسير المغتفر في بعض المشتريات الآن يضع التجار من باب الترويج للبضاعة يضعون معها هدية. تمام؟ فهذه الهدية إذا اشترى الإنسان البضاعة وليس قاصدا للهدية فإنه لا يكون غررا ممنوعا، لأن الغرر هنا إيش؟ في شيء تابع. نردد مع الأذان إن شاء الله. قلنا إن الغرر يتسامح فيه في 3 حالات. من يعيدها لنا؟ الغرر اليسير، والغرر في ما ليس المقصود في التابع، والثالث هو الغرر في عقود التبرعات، وهذا محل خلاف بين الفقهاء. بعضهم يقول يتسامح في عقود التبرعات، تمام، ومنها مثلا الوصية، ومنها الهبة عند بعض أهل العلم أنهم يعتبرون فيها الجهالة. نرجع إلى قضية الجهالة. الجهالة من تطبيقاتها المعاصرة الآن التأمين التجاري عند أكثر المجامع الفقهية، وإن كان حصل فيه خلاف. الفتوى هنا على جوازه ولا ما زال بخلاف؟ طبعا بعضهم أجازه، ومن أول من تكلم على مسألة التأمين العلامة الشامي رحمه الله تعالى في حاشيته. نعم. فمثل هذه المسألة من منع منها قال إنها إيش؟ نحن قلنا الغرر اليسير والغرر التابع
والغرر في عقود التبرعات. بعضهم زاد أمرا آخر وهذا أثر على مسألة التأمين، وهو الغرر الذي تدعو إليه الحاجة، ومثلوا له ببيع الفواكه التي مأكولها في جوفها، فإنه يجوز مع أن تبيعها ولو لم ترى الذي في جوفها. لماذا؟ قالوا لأن هذا يحتاجه الناس، لو منعنا من هذا وقلنا لابد تقطع الفاكهة قبل بيعها الذهاب إلى فسادها، صح ولا لا؟ فقالوا إن الغرر تحريمه ليس مغلظا كتحريم ربا القروض، إنما تحريمه أخف، ولهذا أجازه الشرع في مواضع الحاجة. ولهذا بعض من أجاز التأمين مثلا من علمائنا تمسكوا بها، قالوا إن الغرر يجوز في أحوال الاحتياج، فمن كان شخصا فقيرا في بلد يكون فيه العلاج بتكاليف عالية جدا ويضطر إلى التأمين الصحي، تمام، قالوا هذا من الذي تدعو إليه الحاجة، وقلنا لكم هذا مما يختلف فيه. وإنما في مثل هذه المحاضرة أردنا ذكر بعض الإشارات، أما تحقيق المسائل وتحريرها وكذا هذا لا بد فيه من بحث واطلاع ومراجعة. نعم. الأمر الآخر أيضا من صور حياكم الله وصل الشيخ كذلك من صور الغرر المعاصر أيها الأخوة الكرام ما يتعلق ببطاقات التخفيض. تمام، يأتي شخص مثلا ويشترط عليك، يقول تريد أعمل لك تخفيض 10%، ادفع مبلغ كذا واحصل على التخفيض، بطاقة مثلا. تمام، فهذا بعض الفقهاء المعاصرين يقول هذا غرض. ليش؟ لأنك تدفع ثمنا مقابل شيء معلوم ولا غير معلوم؟ غير معلوم، فإنك قد تشتري بمليون روبية ببطاقة التخفيض، وقد تشتري بها وقد لا تشتري، تمر السنة وانت تدفع رسوم اشتراك ولا تشتري شيء. تمام؟ كذلك ما يتعلق بالمسابقات. وباب المسابقات، وأنا هنا أيضا أريد أن أستفيد منكم، لأن الحنفية السادة الحنفية رحمهم الله تعالى ونفعنا بعلومهم ينسب إليهم قول هنا، وأنا أسألكم عنه إن شاء الله. المسابقات ضيق الشرع فيها. تمام، لماذا؟ لأن المسابقات، يعني بعض الناس يظن أن التضييق في باب المسابقات سببه هو فقط الجانب المالي والغرض، وليس فقط هذا هو السبب. المسابقات جاء فيها حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا سبق إلا في نصر أو خف أو حافل. هنا بعض العلماء وسع الدائرة فقال كل ما أعان على الجهاد يدخل، وبعضهم ضيق وحصر على 3 أمور. تمام؟ ولكن الذي أردنا الإشارة إليه الذي أريد أن أسألكم عنه هو أن بعض الباحثين نسب إلى مذهب السادة الحنفية عليهم رحمة الله تعالى أنهم يجيزون المسابقات في كل شيء. فهل هذا صحيح؟ في كل شيء ولو كانت بعوض؟ في بعض الشباب من جانب واحد إذا كان مسابقة. الجوائز والمالية إذا كانت تعطى من جانب واحد. يجعلونه من جانب واحد. وأما إذا كان فيها عوض يبذل من المشتركين هذا لا يجوز. تجوز في أي شيء؟ في كل شيء، يعني إذا دخل في هناك ألعاب. ألعاب. لكن بعوض فقط ال3 اللي وردت في الحديث؟ له صور كثيرة منها أن دخل رجلان في لعب وقال من فاز يعني أخذ من الآخر شيئا مقرر، هذا حرام. أيوة. قمار. هذا صورة أخرى دخل رجلان في اللعب وأخذ يعني على نفسه رجل ثالث قال أنا الفائز منكم أعطي. نعم. فهذا يسهلون فيه. هذا صحيح. نعم، جزاكم الله. أنا حقيقة درست مذهب الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان، درست فيه القدوري فقط. الحمد لله درست القدوري كاملا، ودرست كذلك تهذيب شرح مختصر المنار في أصول الفقه الحنفي للشيخ قاسم بن قطلوبغة، ودرست مدخلا عاما في المذهب الحنفي. وأما التخصص وكذا فتوسعت في المذهب الحنبلي وتخصصت فيه. ولكني مع هذا حقيقة لما درست المذهب الحنفي وجدت فيه من الفوائد العظيمة، حتى في يعني لما درست المذهب الحنفي استفدت أشياء في المذهب الحنبلي ما كنت أعرفها.
يعني بعض التعليلات يعني ربما نجد مسائل أحيانا في المذهب الحنبلي فنجد تعليل الحنابلة فيها غير يعني كافي، فنقرأ في كتب السادة الحنفية عليهم رحمة الله نجد فيها من التعليلات والبسط والاستدلال شيء مبهر. نعم. ولهذا كل مذهب من المذاهب له مميزات، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الدين. والجادة التي عليها الفقهاء على مر التاريخ هي أن يدرس الإنسان مذهبا، يأخذ بمذهب من المذاهب ويلتزمه ويعمل به ويتمكن فيه، لأن الإنسان الذي يريد، ولهذا الفقه المقارن الذي جاء في عصرنا الحاضر أن يبدأ الطالب المبتدئ بدراسة الفقه المقارن هذا حاله كحال من يأتي إلى شيخ القراءات يريد أن يقرأ بالقراءات العشر وهو ما حفظ القرآن بقراءة واحدة. ولهذا كما يقول مشايخنا إن فقه المقارن هذا في النهايات وليس في البدايات. نعم. والحقيقة من المميزات التي قرأت عنها هنا أن الدراسة هنا دراسة مذهبية، يدرس الإنسان في المذهب ويتمكن فيه حتى يضبط ويتقن. نعم. الأمر الثاني قلنا هو الغرض، ولا أحب أن أطيل فيه كثيرا وقد أشرنا إليه إشارة عابرة. الأمر الثالث أكل أموال الناس بالباطل. تمام؟ يعني ضربوا له أمثلة كأخذ المكوس ونحوها. الرابع الذي هو ما كان محرما لعينه كالخمر والخنزير والميتة وما إلى ذلك. هذه حقيقة يعني نبذة يسيرة والوقت يعني لا يتسع لكثير من التفصيل، ولكنه يحب أن أرجع إلى قضية مهمة تتعلق بدراسة الفقه، وهي أن دراسة الفقه لا بد أن تكون دراسة الفقه دراسة تطبيقية، وليست فقط دراسة المتن وإلقاء شرحه. والطالب لا بد أن يحفظ المتن ويعرف معناه، لكن هذا لا يكفي، لا بد أن يعيش هذا الفقه في الواقع. فهو إذا درس مثلا أبواب المعاملات ثم ذهب إلى السوق ووقع في البيوع المحرمة لأنه ما أدرك كيف يطبق هذا الفقه في حياته، فهذا قصور في الدراسة. وكان لنا تجربة في مدينة المصطفى صلى الله عليه وسلم، درسنا بعض متون الفقه، وهذه التجربة نريد أن نعممها بالمذاهب الأربع بحيث يكون كل مذهب يعني له كتب بهذه الطريقة. درسنا الطلاب مثلا، فكان الطالب إذا انتهى من الباب نعطيه تطبيقات عملية، حالات عملية. مثلا انتهى من باب كتاب الصلاة، نأتي ونقول له رجل صلى ونسي أن يقرأ الفاتحة، ما حكم صلاته؟ فلانة مثلا امرأة صلت وكان على ثوبها نجاسة ثم بعد الصلاة رأت هذه النجاسة، ما الحكم في هذه الصلاة؟ أو تعطيه قصة طويلة، رجل صلى في الركعة الأولى قرأ الفاتحة وكذا تذكر له قصة، ثم تقول له كيف تطبق ما درسته على هذه القصة حتى يعيش الفقه واقعا عمليا. ثم لما انتهينا من أبواب المعاملات وسعنا الدائرة، أتينا للطلاب عقدنا لهم ورش عمل، كل مجموعة مثلا فيها 7 أشخاص ونعطيهم عقود، خذوا هذه مجموعة عقود ادرسوها. العقد عقد حقيقي يعني بين اثنين، إنه في اليوم الفلاني يجتمع فلان وفلان، تمام، واتفقوا على الآتي كذا وكذا وكذا وشروط كذا وكذا وكذا وكذا. نقول للطلاب ما هو هذا العقد؟ ما تكييفه؟ هل هو استصناع؟ هل هو سلم؟ هل هو إجارة؟ هل هو قرض؟ إلى آخره. فيتناقش الطلاب. هذا يفيد ويحرك وينمي الملكة الفقهية والقدرة على التفكير الفقهي، ويجعل الطالب أيضا يحب الفقه ويعيش الفقه ويعرف أهمية الفقه لحياته. أعطيناه هذا مجموعة عقود نطلب منه تكييف العقد الحكم العقد، ثم بعد ذلك أيضا أعطيناهم تطبيقات وقائع قضائية ويجتمعوا يتناقشون فيها. وأحضرنا بعض المشايخ من القضاة لهذا، فنعطيه واقعة قضائية من دون الحكم فيها، وهو ينظر ويناقش مع زملائه كيف يحكم فيها. هل العقد باطل؟ هل يلزم مثلا المؤجر بدفع الأجرة أو لا يلزم بذلك؟ وهكذا. لما جينا أبواب الأسرة، النكاح والطلاق والخلع وما إلى ذلك، أعطيناهم تطبيقات قضائية. الطالب ما ينتهي من دراسة المتن إلا وقد أجاب على قرابة 3000 سؤال. تمام؟ شيء منها يجاب عنه في الدرس،
وشيء منها إذا رجع إلى البيت يكتبه. تمام؟ فصار الطالب يعيش الفقه واقع عملي، خاصة بعض الأبواب، مثلا أبواب الجنايات. أبواب الجنايات الطالب يدرسها يشعر أنها يعني من عالم الغيب. تمام؟ شيء لا يدركه ولا يعيشه. لكن إذا أعطيته وقائع، قلت هذه وقائع قضائية، هذه 10 وقائع قضائية، يلا تكلم عنها واحكم فيها كأنك قاضي، احكم فيها. تمام؟ واستشهد لكل حكم من الأحكام بما درسته، مثلا في مختصر الإمام القدري رحمة الله عليه، أو من كتاب شرح الوقاية، أو من كتاب الهداية، تذكر نص كلام المؤلف في هذه الواقع. بهذه الطريقة الطالب يكون عنده ملكة فقهية وتفكير فقهي. هذا جانب مهم. هناك جانب مهم أيضا في الفقه، لأن الفقه تعرفون الفقه فروع متناثرة كما قال الأهدل في نظم القواعد الفقهية: وهو فن واسع منتشر فروعه بالعد لا تنحصر. فمن المهم أيضا أن يحفظ المتن، لأنه الفقه فروع متناثرة، إذا لم يحفظ ما تنضبط، وبعد فالعلم إذا لم ينضبط بالحفظ لم ينفع ومن مر غلط. ولهذا أنا كنت أتعجب من بعض الطلاب يقول لي: أنا درست نور الإيضاح، ودرست القدوري، ودرست شرح الوقاية، ودرست الهداية، ثم أسأله عن مسائل في الصلاة وفي سجود السهو يقول: لا أدري، ما أعرف، ما مرت علي، ما درستها ولكني لا أتذكر ماذا قالوا لي، درستها لكن لا أعرف من الذي درسني، درستها لكن لا أذكر في أي كتاب. فتعجبت من هذا، ثم عرفت أن السر أنه درس لكنه ما حفظ. نعم، ولهذا حفظ المتون هو الطريق إلى ضبط الفنون. والعلماء في السابق، حتى أن الشيخ الدكتور سائد بكتاش في تحقيقه لللباب، وصلكم تحقيق اللباب، في المجلد الأول عمل دراسة عن متن الإمام القدوري، وذكر في هذه الدراسة جملة من العلماء الذين حفظوا مختصر القدوري حفظ ألفاظ. وأيضا من فوائد الحفظ أنه يجعل الشخص تعبيراته تعبيرات العلم. إذا عبر عن المسألة عبر عنها بلغة العلم، بلغة الفقهاء. الأمر الآخر أن الحفظ، كثرة حفظ المفردات وكثرة حفظ الجمل الصحيحة يقوي الطلاب، خاصة غير العرب يشتكون كثيرا: كيف نكون أقوياء في اللغة العربية؟ نتعب. حفظ المتن يساعد، يعني إذا افرض حفظ مثلا متنا في الفقه، وحفظ في الحديث، وحفظ كذا، مع فهم المتن أو بس يحفظه مع فهمه، فإنه يعني يساعده في الانطلاق في اللغة العربية حديثا وكتابة وقراءة. وأسأل الله سبحانه وتعالى الذي وفقنا لهذا المجلس أن يشكر لكم جميعا، وأشكركم حقيقة على حسن ضيافتكم وحفاوتكم واستقبالكم، وأنا سعيد جدا بهذا اللقاء. وأخص بالشكر معالي رئيس الجامعة جزاه الله عنا خير الجزاء، وجميع الأساتذة والطلاب الحاضرين، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في جنات النعيم. وإن كنت قد أطلت فإني أعتذر، وأيضا نسيت أن أعتذر في الأول عن التأخر، لكنه خارج عن يعني قدرتنا وإرادتنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا العبد الذي كسب الذنوب